ما هو اسم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟ نبينا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف، وهم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل ابن إبراهيم عليه الصلاة والسلام. متى ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟ ولد صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين من شهر ربيع الأول في عام الفيل. أين ولد صلى الله عليه وسلم؟ ولد نبينا صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة. متى توفي أبو نبينا صلى الله عليه وسلم؟ توفي ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم في بطن أمه. متى كان انشقاق صدره صلى الله عليه وسلم؟ انشق صدره صلى الله عليه وسلم وعمره 4 سنين. متى ماتت أمه صلى الله عليه وسلم؟ ماتت وعمره صلى الله عليه وسلم 6 سنين. من كفله صلى الله عليه وسلم بعد أمه؟ كفله جده عبد المطلب، ثم عمه أبو طالب. متى بعث الله نبينا صلى الله عليه وسلم؟ بعث الله وعمره صلى الله عليه وسلم 40 سنة. بماذا بعث الله نبينا صلى الله عليه وسلم؟ بعث الله يدعو الناس إلى التوحيد وينذرهم من الشرك ويعلمهم كل خير ويحذرهم من كل شر. اللهم بارك، فتح الله عليك.